السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم أحلى متابعين، رجعت لكم بحلقة جديدة وتفسير جديد، وهي رؤية الفئران الميتة في المنام. إذا رأت الفتاة العزباء الفئران الميتة في المنام فإن هذا يدل على قدرتها على هزيمة الأعداء أو المنافسين، وقدرتها على تجاوز المحن والأزمات أو العقبات التي تتعرض لها في الحياة، ونيل التوفيق والنجاح وملازمة الحظ السعيد لها في الحياة. أما تفسير رؤيا الفئران الميتة في المنام للمتزوج، فهذا يدل على تجاوز العديد من السيدات التي في قلوبهم لها العداوة والبغضاء والكره، ولن يتمكنوا بفضل الله تعالى من الإضرار بها أو أذيتها أو المساس بها بأي شكل من الأشكال. وإن شاهدت في الشارع أو في طريقها فار ميت في المنام فذلك يدل على محاولة أحد الأشخاص خداعها والمكر بها، ولكنه لن يستطيع فعل ذلك بمشيئة الله تعالى. أما رؤيا الفئران الميتة في المنام للسيدة الحامل، تبشر رؤيا الفئران الميتة في منام الحامل بهزيمة المنافسين والأعداء الذي يحقدون عليها ويحسدونها ولا يتمنون لها الخير، فهذه الرؤيا بشارة لها بالولادة السهلة الميسرة والتخلص من الآلام أو الأوجاع، وسوف تولد جنين معافى بإذن الله. أما رؤيا الفئران الميتة في المنام للمطلقة، تنذر رؤية الفئران الميتة في منام السيدة المطلقة بوجود بعض المقربين الذين يحقدون عليها ويتمنون أذيتها، ولكن بفضل الله تعالى لن يتمكنوا من ذلك، بالإضافة إلى نجاتها من مؤامرة أو دسيسة ضدها، وسوف يتم الله السعادة والفرح على قلبها ويحميها من كل شخص يكيد بها كيدا. ويقول تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: ويمكر الله والله خير الماكرين. رؤية الفئران الميتة لابن سيرين يدل على التخلص من الأعداء، وإذا رأى الشخص فئران ميتة في بيته يدل على التخلص من الديون ومن الكرب والهم. رؤية فئران باللون الأبيض أو الأسود في المنام يدل على طول العمر. رؤية التخلص من الفار وقتله يدل على قضاء الدين وفك الكرب. إذا رأت العزباء فئران ميتة يدل على تخطيها المحن والصعاب وتعويض الفشل إلى النجاح. وبكده نكون وصلنا لنهاية حلقتنا من تفسير رؤيا فئران ميتة في المنام للعزباء وللمتزوجة والمطلقة وللحامل وللرجل. نتقابل في حلقة جديدة وتفسير جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.